السلام عليكم. اليوم راح نتكلم على واحدة من السيريس كيسز ما تشمل لنا فقط التيث بل حتى المايوفيشال اند تمبرومانديبولار جوينت. اجتني بيشنت قاعد اشتغل لها الاحظ اكو توث ويرنج. بالميديسن always should be asked why. من اجيت تشوف انه شنو مشكلة التوث ويرنج، ما لقيت اي مال اكلوجن ولا اكلوجن انترفيرنس ولا ايج تو ايج ريليشن شيب. لاحظت اكو باللاترال بوردر مال التانج اكو مثل السكالوبد ابيرنس متعرج بايلاترالي. سألت البيشنت انه انت عندك بين بالتي ام جي، فقالت انا عندي بين من زمان. فبهيش حالة هم لازم نسوي psychological evaluation. فسألتها انت عصبية، تمرين بحالات نفسية، عندك فد هابت معينة تسويها؟ فجاوبتني قالت لي أنا بالليل أقزقز على أسناني أو أطبق على أسناني حيل. فمن خلال الهيستوري والكلينيكال فايندينج ممكن نقول على هاي الحالة هو بروكسيزم. بهذا البرزنتيشن راح نتعرف على شنو هو البروكسيزم، شنو طريقة الدايغنوسيس والمانجمنت. بداية التسعينات اجى طبيب نيورو قال البروكسيزم هو اكو مشكلة بالبرين، اكو تروماتيك برين انجري وممكن حتى انفكشن تولد لنا حالة بروكسيزم. لكن من تطور العلم اكثر قالوا لا، هو باثولوجيكال كونديشن، هي حالة مرضية يصير عند البيشنت مثل الهوس يسوي جرايندينج للتيث. لكن الى ان وصلوا للموست اكسبتبل ديفينيشن مع تطور العلم بداية الالفينات، قالوا هو سيروتايب موفمنت، هي حركات نمطية تشمل لنا الجو ماسل موفمنت، راح تولد لنا جرايندينج للتيث، ممكن تسحب لنا او تدفع الماندبل. ايضا صنفوه الى تصنيفين، قالوا اللي يصير اثناء النهار نسميه awake بروكسيزم، واللي يصير اثناء الليل نسميه sleep بروكسيزم. بالنسبة للاويك بروكسيزم نتيجة غالبا سترس او stressful condition او ممكن depression، اضافة ممكن هو medical disease مثل الباركنسون ديزيز، مثل داون سيندروم، او brain genetic disorder، كلها تسبب لنا awake بروكسيزم. لكن من وصلوا للسليب بروكسيزم لقوا الموضوع هو اكثر تعقيدا. صنفوا اسبابها من ممكن قالوا peripheral cause، ممكن اكو مال اكلوجين، اكو occlusal interference، ممكن psychological problem، البيشنت يمر بحالات نفسية، اضافة الى انه صنفوه على pathophysiological problem. بالنسبة للباثوفيسيولوجيكال بروبلم قالوا اثناء الليل تصير تغيرات، يصير كارديك اكتيفيشن، يسوي لنا ريسبيراتوري تشينج، يصير عندنا تاكيكارديا، يحفز لنا اول شيء السوبرا هايود ماسلز، الدور يسوي لنا اكتيفيشن اخير شيء للماسيتر ماسلز، وبالتالي يصير عندنا البروكسيزم. بالنسبة للسليب بروكسيزم وهو كيسنا اليوم، شلون نسوي له دايغنوسيس؟ عن طريق الهيستوري، عن طريق الكلينيكال فايندينج، وعن طريق الاكزامينيشن. بالنسبة للساين من تجينا حالة سليب بروكسيزم نشوف توث ويرنج، ممكن نشوف فراكتشر توث او فراكتشر ريستوريشن، اضافة الى انه نشوف مشكلة بالتانج نتيجة للكرونيك تروما، نشوف bilaterally scalloped appearance. هاي صورة توضيحية أكثر. بالنسبة للمصل نتيجة للأكتيفيشن المستمر يصير بها hypertrophy masseter muscles. فالبيشنت outline مال البروكسيزم يصير تقريبا سكوير. ممكن نلاحظ أيضا بمستوى الاكلوجن بلين نتيجة تروما متكررة يصير فراكشنال
راح يكون لنا هايبر كيراتوسيس، يصير وايت لاين، بايلاترالي يصير بمستوى الاكلوجن. هذا بالنسبة للساين. بالنسبة للسيمتوم لازم نسأل البيشنت، غالبا ما يكون عنده temporomandibular joint disorder ويصير عنده myofascial pain أو fatigue، أضافة للتنشن تايب هيدك وذكرنا خاصة بالمورنينج. التيبيكال فيتشر مال السليب بروكسيزم يجي البيشنت يقول لك أكثر شيء بالمورنينج يصير عندي هيدك ويصير عندي بين بالتي ام جي. ممكن نلاحظ أيضا توث بين أو موبيليتي. بعد ما عرفنا الهيستوري والكلينيكال فايندينج لازم نسوي اكزامينيشن للبيشنت. الاكزامينيشن نجي بالاندكس فينجر او تو فينجر على الماستيكاتوري ماسلز. ليش؟ هدفنا الاساسي من الاكزامينيشن بهاي الطريقه هو نحصل على التريجر بوينت، لان اذا حددنا التريجر بوينت راح تساعدنا بالعلاج. نسوي اكزامينيشن للماستر ماسلز والتمبوراليس ماسلز اكسترا اورالي، وبالانترا اورالي بالبوستيريور فيستيبيول ماكسيلري نسوي للميديال تريجويد ماسلز على مود نحصل على تندرنس او بين. ايضا نسوي اكزامينيشن للاوبن ماوث، نشوف اكو ليميتيشن يحدد لنا السيفيريتي مال البروكسيزم. ونسوي اكزامينيشن للتي ام جي، هم نخلي تو فينجر على التي ام جي ونسوي اكزامينيشن بالاوبن اند كلوز ماوث، نشوف اكو بين اكو تندرنس. اذا صار عند البيشنت بين او تندرنس احتماليه عنده انفلاميشن بالكبسول. اخير شيء نجي للمانجمنت مال البروكسيزم. المانجمنت يا اما نقسمه behavior management، يعني اذا كان البيشنت عنده عمل بالليل ما منتظم، النوم مالته عنده ريسك فاكتور، فنحاول نقول له يغير من اللايف ستايل مالته. بالنسبه للاورال ابلاينس يعتبر الفيرست لاين ثيرابي بالبروكسيزم، لكن لازم نبلغ البيشنت هذا الاورال ابلاينس ما راح يوقف او يقلل من فعل البروكسيزم، بل هو يقلل من الكومبليكيشن مال البروكسيزم. يعني الاورال ابلاينس ممكن يسوي لنا جوينت ستابلايزيشن، يحمينا من التوث ويرينج او الاتريشن، ممكن شويه يسوي لنا ريلاكسيشن المسلز، لكن هو لا يقلل ولا يوقف البروكسيزم. بالنسبه للفارماكولوجيكال تريتمنت، من يجينا بيشنت للكلينيك هو عنده بين، فلازم اول خطوه نسوي له ريليفينج للبين. بالنسبه لاول شيء نصرف له موبيك اللي هو من عائله انتي انفلاماتوري دراج. طبعا هذا شركه بورينجر جيرماني، هو مور بوتنت ذان دايكلوفيناك. بعد ما نسوي له ريليف للبين ممكن نقلل الدوز او نقطعه ونصرف وياه توبيكال انالجيسيك مثل الفاستامجول. فاستامجول اللي هو اسم الماده العلميه كيتوبروفين، هم بوتنت انالجيسيك. نقول للبيشنت يخليها على منطقه المسلز ومنطقه التي ام جي، البنتريشن مالته جيد. هذا بالنسبه للانالجيسيك، وخرنا البين من البيشنت. ثاني علاج بحالات البروكسيزم هو مصل ريلاكسنت. المصل ريلاكسنت موست امبورتنت بحالات البروكسيزم، لان راح يسوي لنا ريدكشن بهاي الحاله. مثل الديستم. الديستم يحتوي على الميثاكاربامول. مصل ريلاكسنت نعطيه خاصه قبل النوم. طبعا هاي الديستم هو كومبينيشن وذ باراسيتول، فاذا كان مايلد بين ممكن نعطيه ديستم، لكن اذا كان سيفير او مودريت بين نعطيه دايوكسوفليكس بلس، يحتوي دايكلوفيناك مور بوتنت انالجيسيك، ويحتوي على بريدينول مصل ريلاكسنت. ممكن نصرف دايوكسوفليكس بي 12، يحتوي على ستيرويد، يحتوي على بي 12، يعتبر كمقوي اضافه الى انه يحسن عمل الانالجيسيك، يساعدنا الستيرويد بالانفلاميشن.
دايوكسوفليكس بي 12 أو دايفين بي 12 يجي أما تابلت أما أمبول. ممكن نصرف سبلمنت خاصة بالمسلز فاتيك مثل الريلادوكس. الريلادوكس راح يحسن لنا النورمال فانكشن مال المسلز، يقلل لنا من الفتيك والتاردنس. هذا بالنسبة للمسل ريلاكسيت والانالجيسيك. ثالث علاج ننطي بنزودايزابين بحالات الانكشس، لأن احنا ذكرنا من ضمن الاتيولوجيكال فاكتور مال السليب بروكسيزم هو سايكولوجيكال بروبلم، فننطي بنزودايزابين مثل الديازيبام أو اللورازيبام أو الريفوتريل، اكزاناكس شركة فايزر. أفضل أن نستخدم لورازيبام لأن هو يعتبر انترميديت، الهالف لايف مالته أقل بهواية من الديازيبام والريفوتريل، اللي دوريشن مالته أقل همين. ولازم ما ننسى البنزودايزابين من نقطعه تيبرينج، يعني إذا صرفنا اللورازيبام 1 ملغ، هاي شركة SDI سامرة، نخلي بعدين نص ملغ بعدين نقطعه. هاي غالبا ما يسبب توليرنس أو أدكشن، فلازم نستخدمها شورت كورس ونسويها تيبرينج كما ذكرنا. آخر شيء ممكن نصرف انجكشن ستيرويد أو انالجيسيك مثل الميبيفيكاين أو بوتوكس. ممكن نصرف كيناكورت نخلي نسوي انجكشن كما موضح بهاي الحالة بالمسلز أو بالTMJ، راح يقلل لنا الانفلاميشن. اضافه الى انه ممكن نستخدمه كومبينيشن ويا الميبيفيكاين لونج ديوريشن انالجيسيك، يقلل لنا البين ويساعدنا بعلاج البروكسيزم. بالنسبه للبوتوكس نستخدمه بالسيفير كيسز. البوتوكس راح يسوي انهبيشن للاسيتيل كولين بالنيوروماسكولار، يحتوي على بارالايتيك افكت، وراح يقلل لنا الاكتيفيشن مال المصل. اخير شيء ملاحظه ما ذكرتها، بالنسبة للإكس راي مو شرط ناخذ إكس راي بحالات البروكسيزم، لكن ممكن ناخذ CT نشوف اكو جوينت ديستركشن، ممكن ناخذ MRI بحالة ديسك دي ارينجمنت، لأن ممكن نسوي له ارثوسنتيسيس سيرجري. أتمنى استفادتوا من هذا الكيس، نلتقيكم بكيسات أخرى. Thank you for listening.